السلام عليكم الفابيله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف تتشوفوا معايا الحليوه، هذه حلوة ديال التمر درت عليها التشكيلات هادو. هذه البنات راه صوبتها، عجنتها، درتها في الثلاجة على ما تغديت، خرجتها من الثلاجة وبديت تنخدمها مباشره. ها نتوما ما تتفرقع البنات ما والو. بالنسبة للرشي ما ديوش عليه، هو راه ما شاء الله راه مرشوم مزيان، غير هو راه وليداتي هما اللي رشموا، قال لك والو ماما عطينا حنا اللي رشموا هاد الرشيمات هادو، عجبوهم الطريقة يعني ديال الرشيم وداك الشيء. صافي خليتهم هما اللي صوبوهم، ولكن كنت جالسة حداهم. شفتوا معايا ما تيخسر ما تي déforma ما والو، الطريقة كاملة والمقادير اخر فيديو حطيته غادي نحط لكم ال lien ديالو. وراه مازال البنات سخونه، راني عاد خرجتها من الفران، تتبغي نار اللي هي مهيله. هذه البنات صوبتها على قبل حلوة ديال العيد، الا بقات من هنا العيد الله اعلم. وصوبت الفاميله هادو، شفتوا معايا حلوة ديال الشهده راه دخلوا فيها دابا. المهم صوبتها، الا سالات هذه حاله سال دغيا تنزرب عليها، ما تتاخذش بزاف ديال الوقت وتتجي.